رويبة عين طاية فيها مستشفى، والأخرى فيها مستشفى. إذا أردت أن تدرك النعمة التي هي عليك وهي نعمة الصحة، روح تشوف كي تجي داخل عليهم، هما راهم شايفين واحد التاج فوق رأسك أنت ما رأيته، أنت والله ما شفته. لما أصبنا بالغفلة ربي راه عاطينا واحد الخير، يقول لك شوف لازم واش نديروا لك وانا نتكفل بالعمليه نتاعك. قالوا لك مليار انا نديرها لك في الترك في اسبانيا، وفي اخر المطار يقول له عبثا تحاول ما ينفع، او كاين المال. واجمع الاطباء على ان العمليه نفتحوه برك هكذاك في باطل وما سوينا شيء، والمال موجود. فإذا أردت أن تدرك هذه النعمة اللي راهي فوق راسك تاج، قال لك الصحة تاج على رؤوس الأصحاء لا يراه إلا من يراه المرضى. والمريض كي تروح ليه للسبيطار المستشفى واش راك لاباس، ما يقولكش عطيني المال. هو طريح فراش يقول لك شيخ رشيد انا حقيت مليار، يقول لك شيخ رشيد زرتني الله يبارك فيك، ادعي لنا ربي يشفيني. انك عفو عافية الابدان. وجاء عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في صباحه ومسائه اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب في القبر وعذاب في النار، عافني. كان عليه الصلاة والسلام يقول في صباحه ومسائه اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عورتي وآمن روعتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن اغتال من تحتي. وإذا رأيت المبتلى، شفت واحد أنت بالسيارة وانت ماشي لقيت واحد في كرسي متحرك زوج رجلين مقطعين، ماذا تقول؟ تقول هذا، تقول ما تسمعوش، تقول الحمد لله الذي عافانا، هو رجليه مكسوسين وحنا رجلينا، الحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به كثيرا من عباده وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. الصحة ولا الصوارد؟ الصحة.